شفتكم مع بعض. أول ما شفت. انا دقيقة احكي، طب اعطيني مجال احكي. انا اول مرة بكون معكم وقمر بتكون مع بعض، فوصفي لي قمر. السنة الماضية كنا براس السنة مع بعض. ما بعرف، ناسي. هذيك السنة سوا. هاي السنة في احداث جديدة. بس انا ما صورتك. إيه، للامانة انا اول ما شفت ال story انه قمر بدبي دغري، قمر تعي اليوم عيد ميلادي بدنا نطلع مع بعض. يعني قد ايه شو يعني يعني كثير بحبها، يعني انا ما بحبها كنت سحبت عليها صفر، بس انا بحبها. بتحبي قمر يعني؟ تس تس. طيب قمر. اقسم بالله الشباب كلهم تستس، انت اول واحد. طيب طب مين بحب الثاني اكثر؟ انت بتحبي لانا ولا انا يعني بتحبي؟ قد بعض اكيد ما يعني. بعرف بس صراحة اقسم بالله كثير بحبها. مع بعض احنا الثلاثة، انا بكون هبلة اذا بحكي لك. ليش طالعين مع بعض بدوني؟ والله ما بتعمل ايه. يلا بون. هاي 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 هي صديقتكم. طيب بدي احكي لكم كلمة أخيرة، والله أخيرة. والله كان يوم حلو جد. والله لا يوم حلو لانا، ديري بالك. ديري بالك قمر تس تس. انت.